السلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني المهني، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. نهار جديد، vlog جديد، vlog جديد ونوع عمر جديد وطويل لينا وليكم وجميع الأمة الإسلامية يا ربي. أول حاجة بعدا مبروك المنتخب المغربي ومبروك لنا الصحراء المغربية، ونتمنوا من الله بلادنا السلم والسلام وطولة العمر لأي أخ وأي أخت وأي أم وأي وليدات، والله ينصر ملكنا والله يطول في عمره والله يحفظه لينا يا ربي ويحفظ جميع الأسرة العلوية يا ربي الحبيب. المهم هنايا غنشارك معكم هذا ال vlog هذا. المهم كنت خارجة أنا والزوج ديال الوليدات ديالي، المهم كنا مشينا للرباط. ايوا شديت لكم صورت لكم هكايا الطريق. ايوا اختي بلادنا الحبيب والجماليه الطرق ديالها والهوا ديال البحر، اختي البحر البحر البحر، عرفتي هذاك الريح ديالو يا ربي، يا سلام يا سلام. ايوا نبداو la vidéo ديالنا ولا ال vlog ديالنا بصلاتنا على نبينا الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. خوت وخواتات اللي باقي ما اشتركش ينزل يشترك، فعلوا المربع الاحمر نور الجرس باش يوصلكم كل جديد ديال خوتكم سعاد، فضلا وليس امرا. الناس العزاز والغاليين الله يحفظكم ويطول ليا في عمركم ان شاء الله يا ربي، والوليدات والميمات كلكم نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم تتشاهدوا هاد la vidéo ديال اختكم سعاد. مرحبا بالمشتركين ديالي جداد الله يكثر خيركم، ومرحبا بالمشتركين القدام. تنقول لكم دائما الدار داركم، القناة قناتكم، اختكم سعاد دائما ضيفه عندكم. مرحبا بكم مع يوميات سعاد ياسين، دائما مع سعاد اختكم البساطة. المهم هنايا صراحة تتعجبني انا هاد البلاصة، تنمشيو على هاد الطريق هذا طريق البحر، تكون شوية المهم بعدا خاوية، ماشي بحال الطريق الرئيسية تكون عامرة بزاف والزحام وزيد وقف. هنا لا، الطريق منافسه، ومن هادشي كامل تعجبني داك الهوا ديال البحر يا اختي، راه يا سلام على داك الطريق البحر، عرفتي الجو ديال البحر وداك الهوا ديالو راه غزال تبارك الله. وصلوا على النبي، بلادنا الحبيبة راه فيها ما يتشاف، خاصك اختي عمر بسطام يكون عامر. هادشي راه كان عندك عمر راه تتسارى فين ما بغيتي. ايوا الله يرزقنا ويرزقكم ويرزق جميع الامة الاسلامية يا ربي. ايوا قبلوا على التصوير وصافي اختكم سعاد راه عيرت دابزو صافي. ايوا اختي هنايا راني غادا ندير لكم موسيقى. المهم حبيت نسلم عليكم، الله يطول لي في عمركم، ودائما اللي باقي ما اشتركش بلا ما تردد اختي او خويا، كملوا الفيديو حتى الاخير وما تبخلوش على اختكم سعاد بالكومونتيرات الزوينة بحال وجوهكم، والله يكثر خيركم. وكملوا الفيديو حتى الاخير وعاونوا اختكم سعاد بال partage مع الاهل والاصدقاء ديالكم والناس العزازين عليكم، وما تبخلوش على اختكم سعاد وصافي. بارطاجيو لي القناة فيسبوك، الواتساب اختي، تيك توك، انستغرام، فين ما عجبكم اختي بارطاجيو، طاقيوني طاقيوني طاقيوني. ايوا ولفنا تنضحكوا معاكم واي حاجة هكا درناها. المهم اختكم سعاد تتشارك معاكم وصافي، يعني داكشي اللي قسم الله، يعني كيما اللي معايا من بداية القناة من الاول، يعني فلوقات، خرجات بحال هكا، روتين، اي حاجة درتها بسيطة تنشارك معاكم. هادشي تعودنا تنشاركو معاكم هادشي وصافي اللي قسم الله. المهم هنايا راه حنا دخلنا الدخلة ديال، خرجنا من هرهوره وداخلين الدخلة ديال تماره. ايوا وصافي هنايا تنقول لكم كملوا الفيديو حتى الاخير وما تبخلوش عليا. يلا حبابي غادا نخلي لكم الفيديو في الموسيقى. تنتمنى من الله دائما توقفوا مع اختكم سعاد بالدعم ديالكم والكومونتيرات الزوينة ديالكم والبصيمه اختي، وما تبخلوش على اختكم سعاد بالبصيمه، راه ما غادي تربحوا ان شاء الله من ميزان الحسنات ديالكم. الله يجعلها لكم إن شاء الله صحيحة والرزق إن شاء الله، واللي ما تزوجتش أختي الله يرزقها الزوج الصالح، واللي والدة اللي ما والداش الله يرزقها الوليدات إن شاء الله اللي فيهم الخير، واللي عندها وليدات الله يحفظهم ليها، واللي مزوجة الله يخلي لها الزوج ديالها ووليداتها إن شاء الله يا ربي ووالديها، والميمات الله يطول في عمرهم يا ربي. ايوا هادشي اللي كاين هنايا، الله يطول في عمرنا وعماركم يا ربي، والله يدير لينا وليكم تاويل ديال الخير يا ربي. الحبيبات تنطلبوا سيدي ربي الله يفاجئها علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية يا ربي كاملة. وتنتمنى من الله تستمتعوا معايا في الطريق على جنب البحر. يلا اختي ما تزابيش وما تمشيو فين، كملوا الفيديو حتى الاخير قبل ما تخرجوا، خلي واحد البصيمه اختي وواحد ال commentaire يكون زوين، الله يحفظكم ليا ويطول في اعماركم ان شاء الله يا ربي. وهنايا اختي غادا نخلي لكم الموسيقى، اختكم سعاد تتمونطي لكم في نصاصة الليل باش تعرفوا اختي شحال تتعبوا شحال تنضربوا تماره. والصراحة ولفناكم، واخا ما ربحناش الفلوس ربحنا الوجوه وربحنا خواتات، وصراحة والله الا ربحنا خواتات وميمات واصدقاء وخوت في نفس الوقت. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى من الله نتوما راكم دابا العائلة ديالي الكبيرة، الله يحفظكم ليا ويطول في عمركم، وربحنا وليدات وميمات وخوت وخواتات. ايوا صافي هنا راه كاع ما تنسخ صراحة نحبس معكم الهضرة، والله الا بحال اللي جالسين قدامي. ايوا صافي هنايا راه غادا نحبس لكم الصوت ديالي، حيت والله الا كنت باغا نكمل لكم الفيديو والهضره حتى الاخير وكان شاديني الحلاقم ما شكيت عليكم. ايوا هادشي اللي كاين احبابي، المهم كملوا الفيديو حتى الاخير وما تزابيوش، استمتعوا ليا مع راسكم في هذا ال vlog. المهم نخرجكم قلت شوية من جو الكوزينة وجو تماره ومن معانه ومن الطياب. المهم ضروري واحد الطاقة ايجابية اختي، علاش لا نبدلوا لكم شي شوية تاتوا باش ما تملوش. ايوا حبابي الله يطول ليا في عمركم ان شاء الله يا ربي. يلا تنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، مع فيديو جديد وروتين جديد و vlog جديد وصحيحه جديدة وعمر طويل لينا وليكم يا ربي. المهم هنايا هادي راه المسيرة واحد، تبارك الله الصلاة على النبي راها زوينة الدنيا. ايوا استمتعوا ليا مع راساتكم اختي، استمتعوا ليا وخضروا ليا عويناتكم ونقشوا ليا عويناتكم. يلا حبابي الله يحفظكم ليا. المهم هنايا راه شاركت معكم واحد الكزار صورته لكم تيتواجد في الشيكا هكايا. المهم تناخذو من عنده واحد اللحم زوين، وصراحة في الثمن مزيان، داير ليه 1500. بالنسبة اللي بغى ياخذ بحال هكا قال لك من الكتف وقيله والهبره داير ليها عرفت 1900 واقيلا. المهم بالنسبة للحم، والله الا عندو اللحم زوين. انا قلت نخلي لكم audio بحال زعما نهضر فيها بحال هكا. بالنسبة تيتواجد في الشيكا، في الناس في الشيكا، داير ليه 1500 الكيلو ديال البكري. المهم زوين، عندو اللحم تبارك الله جديد وزوين. ايوا هادشي علاش قلت نقولها لكم بحال هكا، اللي قريب يعني لتما راه زعما عندو اللحم زوين، داكشي علاش صورته. ايوا هنايا كمل الفيديو حتى الاخير، غنكمل لكم الفيديو يعني بالموسيقى. المهم قلت غير نهضر معاهم هكايا وصافي. المهم راه صورته لكم. المهم عندو اللحم تبارك الله زوين وطياب، دغيا دغيا تيطيب صراحة الله. ايوا اختي كملوا الفيديو حتى الاخير واستمتعوا ليا مع راساتكم. المهم هنا رحنا في طريق لتمسنا، تمسنا اختي مدينة الانوار، تمسنا فين تنسكن. ايوا صافي هنايا راه الطريق تدي لسيدي حيا تمسنا. ايوا وغادية، يلا كملوا الفيديو اختي حتى الاخير وما تزابيوش. وهنايا خواتاتي نتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو ونال الرضا ديالكم، وما تبخلوش على اختكم سعاد.